والله نفسي في حاجات كتير، نفسي اتجوز اربعه. اتجوز اربعه، هو الشارع محل الاربعه. بس تتجوز، لما تتجوز اربعه بقى هتعمل ايه؟ اتجوز اربعه ليه؟ ده حياه حلوه يا ابني، انت مش حاسه بيها؟ كل يوم ليله عنده واحده. هتعمل ايه بقى لما تتجوز اربعه؟ افرض بقى خلفت من الاربعه، هتقدر تصرف عليهم؟ لا، كل واحده بقى نشروط عليها، اقولها خلفه انا مش عايز خلفه، انا عايز انبسط. هما هينكدوا عليه؟ ما قصدي معاني اتفاق الاول اللي انا عايز واحده لبنانيه وواحده مصريه ديت عشان الغسيل، واحده لبنانيه تفسحني وواحده سوريه وواحده فرنسيه. المصريه ديت عشان الغسيل، طب واللبنانيه انك انها تفسحك، الفرنسيه بقى هتعمل ايه؟ هتعيشني فلوس. هي اللي هتخليني اصرف على اربعه. السوريه؟ السوريه عشان تفسح. ما احنا قلنا اللبنانيه هتفسحك. اما السوريه برضو بتعرف تفسح، الاثنين احسن من بعض. الطمع ده يعني تخلي اللبنانيه والسوريه يفسحوا؟ افتراضا واحده عيانه يا أبلة، اسيبها في البيت واخد التانية. لا دماغ. ايوه. انت مش معانا على الخط. لا انا معاك على الخط، انا مستنيه انك تقول اللي انت عايزه. في سؤال تاني؟ المصريه بقى سيبها الغسيل ليه؟ طب ما المصريه يمكن تفسح. سلام من قول رب الرحيم. انت ليه فتحت في السيره المصريه؟ ده نكد. نكد. هي نكد. اه والله. ما تقولش على نفسك ليه انت اللي نكد مثلا. لا الرجاله والله هم طالعين من الساعه 8 الصبح يشتغلوا ويجيبوا الجنيه ويروحوا اخر الليل تلاقيها مكشره كده. ايه يا بنتي في ايه؟ انا عايزه مصاريف العيال، انا عايزه اللي مش عارفه فين، ده انا عايزه زياره عشان رايحه لاختي، ده انا عايزه مش عارف ايه. مش في كلمه حلوه يا حبيبي يا قلبي. هو اللبنانيه والسوريه والفرنسيه برضه ممكن يقولوا نفس الكلام. لا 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 لا، بس هرمونات واحده. ده انت تحب تبص لهم هم نايمين يا ابني، مبتسمين كده ووشهم ابيض، اللهم صل على النبي. انا بشوفهم في التلفزيون مع تمثيليه مش عارف ايه كده مع ناس اصحابي. يعني تتفرج مع ناس صحابك بقى على السوريه واللبنانيه والفرنسيه. تمام. لكن المصريه نكد. تمام. يعني انت مش نكد. تمام. صدق بالله لا اله الا الله، المصريه دي المفروض لما تشوفك تعمل منك بفتيك. ماشي يا سيدي. تعمل بيه ايه؟ بفتيك. يعني ايه بفتيك دي بقى؟ خلاص وخلي المصريه تعرفك بقى، او السوريه اللي هي هتفسحك. السوريه هي اللي تعرف، اسالها بقى.